شلون صحتكم؟ طبعا اليوم لا ننشر vlog. طبعا اسف على القطعة صارت. طبعا قبل لا نبدي الفيديو، مو تنسون زر ال like وزر الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. طبعا هالايام تدرون اني ما انشر، يعني ليش ما انشر؟ لان ما الي واهس، وخاصة يعني انا جوال يعني مو PC، بعدنا ما يعني هسه جوال، مبدئيا هاي جوال. طبعا على اغلب الفيديو الجاي نسوي ماينكرافت تحدي. هاي اول مرة نسوي تحدي، صرنا هو ما نسوي تحديات، يعني نسويها بس بماينكرافت، بس مو بماينكرافت الأصلية، بالتقليد، لأن ما عندنا اياها، يعني لو عندنا كان صممنا عليه. وعلى الأغلب بالفيديو يعني لا مودات، يعني mod ال animation، المهم لا مودات يعني هواية مودات حلوة تساعدنا بالتحدي. وعلى الأغلب والله هذا الفيديو ما أبدأ أنشر الفيديو لأن هو شوية طويل، ونقول عنه طويل. وعلى الأغلب لا نقوم بعد نشر يوميا تحديات. وصوت العصافير، العصافير لق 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 لق، ماكو سكوت عند العصافير. العصر يقومن يسون يطلق لق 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 لق، يبدأ يسون يعني التحديات شوي شوي بماينكرافت تصعب من السهل للصعب. يعني لا أسوي لكم تحدي نطب 100,000 قبل نهاية السنة، انتو قدها وسووا. طبعا متابعين تحدي يعني هسه أصعب تحدي تلقونه باليوتيوب، الأصعب تحدي اللي هو تجمع 100 يعني 1,000,000 حبة نذرات، وهذا يعني مستحيل تسويه، بس أنا طبعا ما أسوي هاي، يعني هاي أنا أسويه، يعني شلون أقول لكم، ما أقدر، صعب. يعني هسه التحديات يسوونها اليوتيوبرز مدمرة، يعني نقول لكم مدمرة. يعني هسه من أشهر سيرفرات دريم كرافت، واللي هو رئيس السيرفر اللي هو القائد مصطفى جيم اوفر، هو القائد. يعني شلون أقول لك، يعني هسه أكثر واحد محبوب هو مرتضى الزاوي بسيرفر عراقي كرافت، أقدم سيرفر أبو الميت حظ. على الأغلب بالمستقبل لا نسوي لنا تحديات جنونية، ننزل لكم جنونية، يعني جنونية. الدنيا قربت تصير ليل تقريبا، هسه لا تصير المغربية، لأن أني فلوقات أصورها بالخمسة. طبعا لهنا وينتهي الفيديو، مع السلامة.